السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم غادا نقدم لكم glace كيجي رائع بزاف بزاف بزاف، ما تشبعوش منه، كيجي كريمي وراه تاكلوا وما تشبعوش منه، تاكلوا المعلقة الاولى والثانية والثالثة ما تشبعوش منه. كيف ما لاحظتوا انا راه عجبني بزاف، وان شاء الله يتمنى نتوما يعجبكم. بسم الله على بركة الله. اول حاجة غادي نديرو نستلي كراميل، حتى جينا ليه كاس ديال السكر سنيده وخليناه كيذوب على الخاطر كيف ما كتشوفوا. من بعد بلينا حركناه شوية كيف ما شفتوا معنا. وهنا احتاجينا له كاس ديال الحليب مع معلقه كبيرة ديال النشا، كنخلطوهم مزيان مزيان وغنولي نضيفهم على الخليط. بالنسبة ملي تضيفوهم على الخليط ضيفوهم وبقاو تحركوا تحركوا تحركوا، ما تخافوش منه تحجر لكم ولا شي حاجة. كيف ما قلت لكم ما تخافوش منه يتحجر لكم ولا شي حاجة، غير بقاو تحركوا تحركوا ما تخافوش. وزدت معلقه كبيرة ديال الزبدة وكذلك غنبدا نخلط. صافي ها هو وجد لينا ساهل ماهل. وكنوليو نخويتو في الزلافه وغنخليه يبقى يبرد غير برا الثلاجة حتى يولي على درجه حرارة المطبخ، عاد ردوه للثلاجه. بالنسبة هنايا خدينا كاسرول كاس ديال سكر سنيده وخليناه كيذوب كذلك. هنا غنحتاجو هاد الكاس ديال سكر سنيده غنحتاجوه للنوكا. هنا عندي لوز وكركاع وكذلك كنضيفهم على داك السكر سنيده اللي داب، ومن بعد غنديرهم في ال hachoir وغادا نهاشيهم. بالنسبة لل glace غادي ندير هاد la mousse. بغيتو ديروا هاد la mousse ديروها، بغيتو ديروا بحال ال sachet وكيكون مكتوب فيها glace كذلك ديروها، بغيتو ديروا crème chantilly حتى هي ديروها، هادو كاملين كيداروا. هنايا عندي flan ديال 50 غرام هو كذلك غادا نديرو. كيف ما قلت لكم تقدروا ديروا شونتي، تقدروا ديروا موس، تقدروا ديروا glace، هادو كاملين عندهم نفس النتيجة. عندي هنايا جوج معالق كبار ديال النيدو وكاس عفوا نص لتر ديال الحليب، نص لتر ديال الحليب، وغادا نزيد جوج معالق ديال نيسلي كراميل. تقدروا تصايبوه في الدار، بغيتو تصايبوه في الدار صايبوه، بغيتو تاخذوه الجاهز خذوه، لكم كيبقى لكم الاختيار. كيف ما شفتوا جوج معالق كبار، وغادا نبدا نطرب كلشي مزيان مزيان، وما تطربوش بزاف حتى يطلع لكم الخليط يولي لكم قاصح بحال اللي غنديروه في الكيك. لا، غتخليوه شوية جاري. انا راه خليته شوية جاري، كان خاصو يقصح لي واحد شوية على هكاك، ولكن واخا هكاك راه جا زوين بزاف. normalement ما تطلعوش بزاف، راه خليوه غير كيف ما وريتكم انايا، ولا طلعتيوه كاع راه شوية على هكا. كيف ما قلت لكم حتى الا طلعتيوه غير شوية على هكا ماشي بزاف، حيت لا طلعتيوه بزاف قصح ليكم غادي ملي تبقاو تاكلوه غيجيكم قاصح. بالنسبة لهنا كناخذ ديك النوغه كذلك كنضيفها، ديك النوغه اللي سبقوها شيطه، وكنخلي منها واحد شوية باش للتزيين. كيف ما شفتوا كنخلطها مزيان. وبالنسبة لل moule راه كنكون درت ليه السلوفان كامل، لويت عليه السلوفان باش ملي كنجي نديموليه كيجيني ساهل. كيف ما قلت لكم الا طربتوه بزاف اكثر من القياس راه غادي يجيكم ال glace ديالكم قاصح، ملي تبغيو تاكلوه غيجيكم قاصح، ما غيجيكمش فيه داك ما يجيكمش كريمي. بالنسبة لهنايا من بعد ما درتو في ال moule ودرت عليه السلوفان كذلك، دخلته لل congélateur 5 سوايع تقريبا، 5 سوايع. بغيتو تخليوه حتى ليلة كاملة من الاحسن. انا درتو في نهارو وزعما وكليناه في نهارو. المهم 5 سوايع كان صافي واجد ليا. صافي هنايا ديموليتو. بالنسبة للوجه ديالو راه غنردو من التحت، والتحت ديالو هو اللي غنرد من الفوق. كيف ما كتلاحظوا معايا وجهه اللي كان من الفوق هو اللي قلبته من التحت، والتحت ديالو هو اللي ولا وجهه هو اللي هبطات ليه داك النوكه كاملة، هبطات لتحت. كيف ما شفتوا راه كيجي غزال وكيجي عامر تبارك الله بالتقيوتات انا مزوينات، وكيجي زوين بزاف وبنين. غادا نزين انا بهذاك نيسلي كراميل اللي سبقت ووجدت معكم كيف ما شفتوا. غنزينو عشوائيا وانتم التزيين كيبقى لكم اختياري كيف ما قلت لكم. بالنسبة للنيسلي بغيتو تاخذوه جاهز خذوه، ما كاينش يعني الفرق، يعني هذاك الشيء كيبقى اختياري. هنايا داك النوغه اللي سبق وكيف ما قلت لكم خليتها للتزيين، غادا نزين بها، والتزيين راه كيبقى اختياري كيف ما شفتوا. المهم درت هذيك النوغه اللي عندي كاملة كيف ما شفتوا. انا غادا نبدا نقسم معكم، راه كيجي تبارك الله كبير عائلي، يعني بالنسبة اللي عنده شي عراضه وبغى يقدمه مع ال dessert في هاد الصهد في هاد الحرارة، يقد يديرو في شي plat ويقدموا ويديروا في الوسط ويدير على جنيباتو ال dessert، راه كيجي رائع ولا اروع، ولا في المذاق ولا في الشكل. بالنسبة للشكل راه كل واحد يزين على الذوق ديالو. هانتوما راه كيف ما شفتوا غير مع التقطيع راه غيبان لكم، راه كيجي كريمي وكيجي بنين ما تشبعوش منه. بالنسبة الى بقيتو كتطربوا في la crème حتى طلعت لكم بزاف، راه ملي غتبقاو كتقطعوا بالموس ما يتقطعش لكم بهذه السهولة، تبقاو نتوما تقطعوا والموس يجيكم قاصح فيه. كيف ما شفتوا ها نتوما شفتوا كيجي كريمي، كيجي رائع رائع رائع. ان شاء الله باذن الله تجربوه وغيعجبكم، الا جربتوه ما تنساوش تكتبوها لي في les commentaires، وان شاء الله يكون خير ان شاء الله. والا بغيتوا المزيد من الوصفات حتى هي يكتبوها لي في les commentaires، اللي بغى شي وصفه يكتبها لي في les commentaires نوجدها على الراس والعين، علاش لا. هانتوما كما شفتوا راه كيجي كريمي، كيجي غزال بزاف. اللي بغى يبرد في هاد الحرارة يدير ال glace ويبرد مع راساتو، اللي جايين الضياف كذلك يديروا للضياف، راه الصراحة كيجي زوين. لا ديروا ليك ولوليداتك، بالنسبة لي عنده الوليدات راه ما شاء الله من الاحسن ديريه في الدار ولا تمشي تشريه من ديال الزنقة، ما تعرفيش شنو دايرين فيه. وهادشي اللي كاين، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وشكرا لكم بزاف.